السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته متابعيني الأعزاء، نتمنى ان شاء الله تكونوا بألف خير وصحة وعافية يا رب. اليوم جيتكم في هذا الفيديو باش نشارك معكم أول مشتريات البيت الخزين ان شاء الله، ونوري لكم واش كان لي فيه. ومع الاول حبيت نشارك معكم هذه الحصاله اللي عندي 15 يوم اللي درتها، كما راكم تشوفوا كنت شاركتها معكم في الفيديو اللي فات. يعني احتجتها parce que الزوج تاعي ما خلصوش، كنت نفتحها نديباني بها وما ما بيد ما يخلصوه، ما لقيتش فيها بزاف. الله نشوفوا بسم الله وعلى بركة الله. نرجعها 20 20 30 50 60 80 100 100 هنا 100. يعني أنا كل ما نقضي تفضل لي 20 نجيبها نديرها لداخل. 20 30 40 45 46 47 49 50 50,000 يعني 154,000 هكا. يا كوما نقضي، لانه حاليا راني نخدم الحمد لله اللي وفقني ربي ورزقني. يا كي نخرج اشياء من الخدمة نقضي واش خصني، يفضل لي هذاك الصرف نصرف، يفضل لي ذاك الصرف نجيبو نديرو لداخل. راهي نخلص منو la crèche تاع ولادي، يعني 154,000 فيهم بركة، يعني مع الوقت يزيدو يتلايمو. يعني مليون نحي 360,000 تاع la nourrice. وكل حاجة نخبوها راح نلقاوها، نخبو للزمان الواحد ما يدري. ودوكا نجي نشارك معاكم هذا بيت الخزين، يعني هذا بعض المشتريات اللي راح نضيفهم من بيت الخزين ديالي. حبيت نبازي على les pâtes. دوك نوري لكم انايا وراني رايحة نشارك بيت الخزين، لانه في هذه الدار اللي راني كريتها فيها بلاكارات، فيها واحد البلاكار عجبني بزاف هكذا بهذا الشكل. شوفوا بسم الله ما شاء الله، هاي اللي تنغلق تقول خزانه ويرفد ما شاء الله مش قليل هكذا. كانوا عندي هذو les caissettes تاع ال madeleine مع هذو تاع gâteau sec، كانت عندي هكذا وحده تاع ديول كما راكم تشوفوا. يعني انا ديما نحب نستعمل ديول العائلة. عندي هنايا هذا النصف لتر من الزيت الزيتون، عطاتها لي الام تاعي ربي يحفظها لي ويطول لي في عمرها ان شاء الله. نحب نخبيها للدواء فقط، يعني انا خليتها داخل ال sachet تاعها باش ما يدناوش ليها هكا. عندي بقات لي وحده تاع les lavettes، هذو les sacs تاع ال congélateur يعني تاع المجمد هكذا. وكنت قلت لكم من قبل انا نشري بالحاجة بالحاجة، تفضل لي 25,000 نروح نجيب قرعه زيت، 25,000 نروح نجيب قرعه زيت. راني حاليا راهم عندي هذا الكمية، عندي ايضا هذا ال paquet تاع الايزيس، يعني نستعملو نغسل بها هكذا حاجة خفيفة طراشن ولا. الزيت عندي 2 4 6 8 10، عندي الله يبارك 12 لتر، وزدت شريت زوج. هكذا ولاو لي 16. لانه في فصل الشتاء الزوج تاعي ساعات يريح، ما تكونش الخدمة، راح نلقاهم واجدين، ما نكسرش كامل راسي، ما نخممش طيبني والو. عندي هنايا مقارون، هذا مقارون نظن ماشي الكبير الكبير هذاك بزاف، moyen متوسط. عندي هذا الصابون جبته نستعمله اول مرة. عندي صابون سيدو les taches كيما على بالكم دراري وسخو بزاف ويلزم لهم. عندي هذه المحمصه نديروها ثاني بركوكس. خبيت هذا الزوج بايط تاع الطوماطيش، وحده سيم وحده هذيك كحلة. هذا مقارون رقيق. vermicelle ايضا. Vermicelle انا كبيرة ونحبو ناكلو ساعات، كي نعجز نطيب ندير vermicelle، نديرو الشوربة. هذا هو شريت، يعني مقارون شريت زوج من moyen، زوج من الرقاق كامل parce que راح نستعملو الشوربة، زوج تاع المحمصه، ثلاثة تاع vermicelle، وحده تاع سباغيتي، وحده تاع الملح. هذا هو واش شريت يا حباباتي. دوك تشوفوه معايا في البلاكار تاعي كي استفتو بهذا الشكل. ربي يقدرني ونزيد ان شاء الله. لما لا، كل حاجة نخبوها راح نلقاوها فايده لينا. بالنسبة للسكر انا كنت خبيت السكر، mais كيجيني كاش واحد هكذا على غفلة ولا نحب نرجع له كيلو سكر، ما نحب نخليه حتى واحد يخرج فارغ. مع السلامة.